حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. عيلة أوبا عيلة أوبا 8 في دار. عيلة أوبا عيلة أوبا ماشي normal. بتديفولي شعلاتي لي عيلة أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تديفولي شعلاتي لي عيلة أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. عيلة أوبا عيلة أوبا 8 في دار. عيلة أوبا عيلة أوبا ماشي normal. عيلة أوبا. والله غير عييت انا يا عييت، هذه كوزينه، هذا معنا، هذا طياب، يدي يا طابو. واش حبيت، هذه سنة الحياة، المرأة مزالة الكوزينة لازم لا تتعب. يا انت هكا تشوف المراة مديوره الكوزينة، هذا هو. يا ودي حمدي ربي كنت تخرجي معايا للزنقة تشوفي كيف راني نقحر باش نجيب الخبز هذيك، راني نعرق قبل. وبنتك بنتك ما تعرفش تحط ال portable وتطلع شوية على يديها وتجي تعاونك. ومرتك ما تعرفش تطلع على يديها وتجي تعاون. اش كان تزوج الاخر وجاب مرتو، كاي مرتو يتعاون فيا دركا. شو داك تخمم على وليدها يتزوج ماشي باش يدير دار ويجيب دراري، باش مرتو تجي تعاونها. شو داك والله غتحيروني نتوما مرجعين بنات الناس لعبه واقيل ولا. بصح هذه سنة الحياة من بكري، العروسة تعاون. وشكون هذاك حابة تزوجيه انتيا؟ رياض. شكون؟ ها انا عم بالي رسيم. الناس يزوجوا الصغير قبل الكبير. يا ودي هذاك ماهوش كبير، هذاك طويل برك، جاب لك ربي برك اللي كبير. لا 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 فيها خير شيخ، فيها خير. هاو بدا اليوم الخدمة والبارحه درت معاه وحمر لي وجهي وكسرنا وكذا وقال لي ان شاء الله نولي مسؤول. واش كان؟ والو. لا يا هضري يا هضري قولي لي. ما تقولوليش والو، هذه غزره فيها اللوشه. واش كاين؟ وراقد. شكون هو؟ لا بالك ما شفتيش مليح. لا لا راقد فراش وراقد. ما راحش يخدم. حلا يدير هكذا، حلا يا شيخ، حلا بهدلني مع السيد la troisième fois نقول له روح تخدم. لا لا هذه راني معاها، انت اللي فسدتيها، انت اللي فسدتي ورديتي ما هاك الشيء واش درتي لنا؟ او بهدل خو مع الخدام. غرقنا، غرقت، سلكوني غرقت. غرقت ça fait longtemps، راقد 36 ساعة في 24. ها تبهدل فيا مع السيد. علاش واش كاين؟ هشام. شكون هشام؟ هشام تاع القهوة. واش باه؟ ماشي البارحة درنا قلنا روح تخدم وقلت لي نولي مسؤول ونتزوج وكلش، يعيط لي يقول لي ما جاش ليا. بصح ماشي انا يا خو، ال réveil دارها بيا هو ما نوضنيش. ماشي ال réveil، تيك توك، كنت سهران في التيك توك. déjà راني خممت مليح، ما نخدمش في القهوة، غير تشوف لي خدمة واحدة اخرى. pilote مليحة، تخدم pilote، ها ولا تخدم في l'ambassade تاع l'Australie. تعودتش تخدم في القهوة، ها الناس ب les diplômes تاعها ويتبريكولي. قريت عندك كابا؟ لا لا. عندك ماستر؟ ما عنديش. عندك دكتوراه؟ ما عنديش. ما لا اخدم واسكت. خلاص قول له غدوه ان شاء الله نبدا 8. هاو يستناك، هاو جاب قهوجي وكمل. القهوة يا عجبت ربي en face باطمه، ما راحش تخدم. شوف قانون جديد، اللي ما يخدمش يخرج. وين نخرج؟ برا؟ تخرج برا. خلاص دوك نشوف نلبس حوايجي ونخرجوا. عم بالك نستناك، اخرج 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 اخرج. حط والله غير البليغة وما تديها، اخرج. هيا. على روحك كي قد يما، عرفتي اش كي تخرجي من فمك؟ شوفي على بالك لو كان نطلع لك من الشعر هذاك نكركر بك كاع الدروج، فهمتي؟ عندك الزهر اللي معيش هنا ما نربيك من دارا وجديد. واش تعصروا علينا النشاف سكتنا، les plantes تسقوهم يتقاطروا علينا سكتنا، حتى نشير غسيل الحوايج اعصروهم مليح قبل ما تخلوهم يتقاطروا على الناس. ما تفهميش، قلت لك ماشي حنا ما نشرناش، حنا عندنا sèche-linge في الدار، بالك جيران واحد اخرين. يا حميد خلاص خلاص انا على الشيطان، خلاص دوك نبدا الخدمة. حميد واش كاين؟ كان والو، ماهو مشمخ حطيته ينشف، نشرته ما ننشروش. واش دوكا؟ مازلنا toujours الجيران والدبزه. لا لا نسقسي على يماها. دوكا على بالي واش ندير. حميد ما عنديش المفتاح. حميد Sweetheart, نديرو pause. Of course, but I love that. Yeah, me too. Remind me, which song next time? Whitney Houston song. Like it. Me too. Yeah. ولا pommade تاع رجلين. ميدو بعد. والكوبونغ علاه توشي لي دوزان علاه؟ فكريني في la liste اللي واش لازم من la liste كي رجعتي لي الدار بابا سالم علاه هكذا علاه؟ ميدو رانا ريبيتيو. راكم كيما دوك les musiciens تاع تيتانيك، بابا راح يغرق وانتم مازالكم تجبدوا. هذا هي ingrédients. صح، جيبي ورقة و stylo. Bon، عندك حسن حر، جوز ولوز مرحيين، deux bananes et kiwi. Voilà. ميدو please هادي لازم تجيبهم لي، وحده تخص ما تنجحليش. عسل الحر انا كي نمرض ما نشريش، عباك شحال هو يدير الكيلو ما عنديش. ميدو لازم. خلاص دوك نشوف عسل الحر مدبح. وشنو عندك حاجة؟ اللوز والجوز وانا نبلاصيوها بالكاوكاو. ميدو لا لا لازم يكون مرحي powder. ما ترحموش بنادم والو والو. ميدو شفيت لها؟ شكون؟ ريما اللي موالفه نخرج معاها. صاي اللي قلتي لي بابا عنده الدراهم شكار الله يبارك، جيتي فرحانة premier jour قلتي لي عرفت وحده لبس. كيفاش دار باباك دراهم؟ ميدو يحب يقصر. Ça va؟ Ça va اختي، كي لاقيه روحك مع سنيكرا. Viens. معليش كاع فيهم خيوط. ماشي كيف كيف. C'est un artiste. يحب الفن بصح هو beaucoup plus les animaux. Donc c'est un vétérinaire. هكذا تقدري تقولي. عندي واحد المقنين اختي تاع واد رمانه، تسمعيك شي يخدم لك طيري في السما، تسمعوا ترميو كاع هاد السناتر ما تزيدوش تغنوا. بصح ما قلتيليش كيفاش دار دراهم باباك؟ انا راني نخرج في الظلمة ونولي في الظلمة، والله يا ربي دا لحقت على الخبز والحليب. صح خدمتي مع هذيك la marque؟ Oui ماشي غير هاد la marque، même à l'étranger، في الترك في دبي. Très bien. وراكي جاية لشي l'événement؟ Bien sûr نجي، وانتي؟ Bien sûr رانا جايين كامل les influenceuses، باينة بلي نجي. بصح الحلايم مطولة شوية. Normal. يخلوك داركم؟ عادي، surtout خويا الكبير نتفاهم معاه، d'ailleurs il est très compréhensif ويضل يدعمني. سوبر، ربي يحفظهولي. Oui حميد. واش بوجي؟ ها؟ ما تفهمش؟ راك دير لي clignotant، لا كي تغمزي لي بركة سنتي à ce point-là. سبحان الله العظيم، يما كاي غير تشكي يديها طابو، ما تعرفيش تخسري طبسي تخسري فنجان. بصح remarque انت رجليك ما غسلتيهمش، يريحوا من طاطاوين، جات غير في الكاس. حميد ما نقدرش نغسل الماعن، عندي événement. تا واش l'événement هذا؟ تا les influenceuses. هباك انت وصحاباتك جايين تتخايلوا هكذا، روحي خسري طباسه عاوني يماك. صح ومرتك على ما تغسلهمش. سما نتوما دوك كل séquence واحد يجبد لي مرتي، يما في الكوزينة ودوك انت. علاش كنتي تغمزي ليها؟ لا صاحبتك. مزيان فهمت. دوك نفهم مليح، ها واحد شوفي دقيقة. هاي دقيقة. ما تقاديش ندير بلي بالربعه وش بيك من داك من ال gardien ندير بليه. وغير كيما ما قلتلكش واحد الشيخ جات عليا ancien joueur، هو جا لي يد لي هكذايا قال لي نتايا joueur كبير ماركيتي reprise حال gardien قاعد واقف. ان شاء الله نشوفك في la coupe du monde يا وليدي. Coupe du monde برك قاعديش. ها اييه لا تحشمش تكذب على يماك. لا قولوا لي شحال الساعة، est-ce que دوكا وقت الفطور؟ وقت الفطور دوكا وقت الفطور. لعبت ماتش اني ميت بالشر. ما تهدرش انت راك فايح بالعرق، تريكوك جبهتك تسيل تقاشر السولي، خصك غير تزيد تهدر. وين لعبت ماتش وين؟ في الحومه نص ساعة حرقت برك. اسمعي قال لك في الحومه. اسمعي يوم بعد واش فيها كي غير نلعب في الحومه؟ مالا ان شاء الله يريح يلعب في الحومه وطلي عليه من الطاقة. كيفاش واش فيها؟ حبسني l'entraîneur تاعو في الزنقة كلاني ماكله وكانت حلت الارض نتخبى، قال لي صيبوا الولد هو يلعب في الحومه. L'entraîneur هذا جايبها موراه باين بلي غير منه. اي غير منه كريستيانو وليدك، ما لقاش واش يدير l'entraîneur غير من وليدك. ايه بصح علاه جايبه مريخي باباك عطالو 600000. تاع واش هاد 600000؟ تاع كي يلعب في الحومه خلص 600000 procès. يا ربي يا كيفاش حنا تسمى دخلناه في club يلعب بالون كاش ما ينجح يجيب لنا دراهم، هذا واش انا طامعين ولا هو يدي لنا دراهم وبابا يمد 600000 يعني normal. والله ما كاش. هاي تسمى انا دوكا ما ناكلوش ولا وشنو؟ لا حمد لا نتوما نزيد deux séquences معاكم يحبسوا لنا ال projet، يولي يقول لك العنف، خلونا tranquille. نوض معليش. شو تبع؟ شيشت؟ لا لا. كيفاش راك تبيح اضاليه تقول لي لا لا؟ هيا نوض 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 نسقلك فايح ما كاش ما وين نشدو، روح تغسل روح. واش غير الخير ها؟ تفكرتي سلالتك les Indiens واش راكي دايرة في وجهك؟ شفتو skin care. واش السينما دي راكي دايرتها ربي يهديك؟ masque masque علاهم يسالوا لك دراهم ها وليتي escroc باش تغطي وجهك انتيا. ميدو هذا ماسك تاع الوجه مليح للوجه. واش راكي دايرة في جباتك هذا؟ وشنو هذا؟ ميدو هذا الخيار وفيه الكيوي وفيه بزاف عفايس ملاح. ملاحة؟ كيف ندير شوية زيت وملح نضرب eau d'Ave وجهك راهو eau d'Ave، غرسي البطاطا تاخدي راي خير. هيا التبهليل هذا يحم بابك، واش من الفايدة استفدتي؟ ها؟ بصح ميدو هذا يفتح المسامات يليسي الوجه. روحي تغسلي وجهك نحي السينما هادي. وزيد الكاطو وين راهو هذا؟ ها؟ ما شميتو ما كليتو ما دقتو، وانا تايق فيك. انا قلت au moins على الاقل الانسان la première fois حط 400000 في recette تاع كاطو، انا قلت moi ندوق la gastronomie française قبل ما نتقيبس. جبت لك العسل الحر، الجوز، اللوز، الكيوي، مازال ما دقت والو. بصح هذاك ماشي الكاطو ميدو لوجهي. What؟ لوجهي. 1 minute please. هادوك 400000 اللوز وكذا كلش رحيتي درتي في وجهك. اي ميدو مليح الوجه. هذا ماشي عنف ضد الرجل. نتوما ديروها كحلة وانا نخلص معاكم. وانا واش نقول ليش مخني بالبيدو تاع مسح غادي نسير. نباتو برا دركا واقيلا. وين مانا؟ واش درتي واش درتي؟ Just skin care. ياه علىكم برا. حامد غلق الباب. بس انا عندي المفتاح. انت ديت المفتاح ما لقيتوش. Where I got the key. نحي خوك. كاين. على بالي شربت لي يدي وعطاني ورده. دوك سمعتو برا. ها وجا بابا. خلونا متسارع، واش درتي؟ غير خير، واش ضربتي مع الجاره هنايا؟ ما درت والو حميد غلق علينا الباب. بابا علاش مخنيوش واش دار لي ربط لي يدي وعطاني ورده. ها ولا نعرفو كش ما درتو زومبلا كحلة راه باش غلق لكم الباب. هيا ما تقلقوش استنى بالك نشوف معاه. الفاتحة راه هنا تاعي. ما سمعتي نحيتي الفاتحة المكتوب؟ لا انا ما مسيتش. حميد باباك حل. بصح وكان نحلك الباب تدخل انت يدخلوا كاع معاه. ما يدخلش، شكون يدخل؟ ما كاش اللي يدخل، ما تدخلوش. حل حل. راني وحدي، فيها ال risque يا جماعة، ما تدخلوش فيها ال risque. حميد تعيش. حبيت تضيفولي شعلاتي لي عيلة أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تضيفولي شعلاتي لي عيلة أوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. عيلة أوبا 8 في دار.